لتشوفوا طريقة تحضير هالحلو الطيب واللذيذ. تابعونا وفعلوا زر الجرس ليصلكن كل شي جديد، وكملوا معي الفيديو للآخير. المقادير يلي بنحتاجها: كاسة سكر، نص كوب حليب، 200 جرام جبنة دهن، حبتين بيض، ظرف فانيليا، كوب شوكولا مقطع بهذا الشكل. في حال ما كان عنا فينا نجيب اي نوع شوكولا نحنا ونقطعه مكعبات صغيرة، علبتين عجينة كرواسون جاهزة. هدول هنن مقادير الوصفة. بنقطع الكرواسون مكعبات صغيرة. بالنسبة للشوكولا أنا حطيت شوكولا كترت، وحطيت شوكولا بالمكسرات، فيكن شوكولا سادة وفيكن بالمكسرات. هلأ بنحط المزيج بعد ما خفقناه، بنحطها بالفرن شغال من تحت مع المراقبة لمدة 15 دقيقة ل 20 دقيقة وبشوفكم. وبهيك بتكون وصفتنا انتهت. بتمنى تجربوها، لمحبي الشوكولا كتير رح يحبوها، رح تعجبكم كتير الوصفة، ريحتها طعمتها شي فاخر على الآخر. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شي جديد، وبلتقى أنا وياكم بوصفات جديدة. باي.